السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة مباركة لكل الأصدقاء والصديقات. اليوم كنشارك معكم هذا الفيديو هذا من واحد القرية، من واحد دار الضيافة اللي زوينة بزاف، قرية أو دوار أو بادية بوسرور. في كاينة هاد بوسرور، كاينة كتبعد على مدينة وزان دار ضمانة تقريبا بواحد 10 الكيلومتر. هاد دار الضيافة مرحبا بكم فيها، كيف ما قلت الاسم ديالها دار ضيافة أم كلثوم. مرحبا بكم، حسن الضيافة، حسن الاستقبال، جو جميل، جو طبيعي، كاملين كنقلبوا على كما كنقولوا راحة البال. حنا كنعرفوا الضغط اليومي ديال العمل وديال الحياة الطبيعية اللي كنعيشوا فيها. الإنسان رفقة الأصدقاء ديالو، رفقة الأحباب ديالو، يمشي مرة مرة يفوج ويستمتع. إذن اللي بغى يفوج ويستمتع بالهواء النقي، الهواء الطبيعي، يمشي دار الضيافة بقرية بوسرور. هاد القرية اللي كنوجه التحية للناس ديالها كلهم على الحفاوة ديال الاستقبال ديالهم، وأيضا الناس اللي مسؤولين ومكلفين بهاد دار الضيافة هادي على الطيبوبة ديالهم، وأيضا على الماكلة الطبيعية اللي كيديروا، الجودة ديال النظافة، الغرف كل شيء نقي، كل شيء نظيف، الوسائل ديال الراحة كلها كاينة. الإنسان غادي يمشي لتما وغادي يعجبو الحال. اللي غادي يمشي خصو يتصل بالناس اللي مسؤولين تما باش يوجدوا ليه الماكلة اللي كيبغي هو، وكل شيء طبيعي، كل شيء محلي، وهما كيوجدوا لك اللي بغيتي. الفطور يوجدوا لك، الغداء يوجدوا لك، العشاء اللي بغيتي. انا كنقول وكنعاود بمنتوجات محليه طبيعية ديال البادية. هادشي كيف ما قلت ونعاود في دار الضيافة ام كلثوم في قرية بوسرور. وبنادم يخرج ويشم الهواء نقي، وكيف ما قلت في الاول الطيبوبه ديال السكان كاملين. اي دار دقيتي عليها راك مرحب بك. اي واحد كيتلاقاك واخا ما كيعرفكش كيسلم عليك، واحد العفوية، واحد البساطة، واحد الحمد لله. هادشي باقي وكاين في المغرب ديالنا، وهادشي اللي كيمتاز به المغرب ديالنا الحمد لله على حسن الضيافة. اي بلاصة مشيتي لها غادي يرحبوا بك والحمد لله. كيف ما قلت الماكلة الطبيعية، انا مشيت رفقه الاصدقاء ديالي من الرباط، الحمد لله كلشي عجبو الحال. لا في الماكلة ديالهم كانش الزيت البلدية الطبيعية، الزيتون الطبيعي، ما سخيناش الصراحة باش نجيو، ولكن هذه هي الطبيعة والظروف ديال العيش. اللي مشى لشي بلاصة ضروري غادي يجي واحد النهار اللي غادي يمشي. الحمد لله دوزنا يومين زوينة بزاف مع الاحباب ومع الاخوان، وكيف ما قلت مع الناس ديال هاد البادية هادي، ومع الناس المسؤولين او الناس اللي مكلفين بهاد دار الضيافة. مرحبا بكم مرة اخرى في هاد دار الضيافة، وغادي نخلي لكم النمرة ديال التليفون في صندوق الوصف. وضروري الانسان ملي غادي يمشي ويرجع بحالته ضروري ولا بد غادي يدوز لمدينتنا اللي عزيزه علينا كاملين، مدينة دار الضمانة، المدينة الجميلة، المدينة التاريخية، مدينة القران، مدينة الطبيعة، مدينة الزيتون، مدينة العلم، مدينة المجاهدين الاحرار، المدينة اللي معروفة بالطيبوبه ديال السكان ديالها. والتحيه لكل سكان مدينة وزان، رجال وزان ونساء وزان، مدينة دار الضمانة، المدينة الخضراء اللي كنشوفوا الجمالية ديالها، خاصة مع هذا برنامج اوراش اللي كيتم التوحيد ديال اللون ديال المدينة بالاخضر والابيض. مشيت رفقه الاصدقاء ديالي كيف ما قلت لمدينة وزان، واي واحد جا للمدينة الا وغادي يشوف بزاف ديال الامور اللي هي زوينة بزاف وطبيعيه، ومنتوجات محليه، منتوجات اللي هي زوينة بزاف. والحمد لله الانسان في المغرب ديالنا الجميل، المغرب الرائع، عنده فين يتسارى، عنده فين يشوف، ومنها مدينة وزان. وحنا جينا لمدينة وزان، ولا بد وكنأكد على كل الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو والناس الاصدقاء ديالي اللي جا للمدينة، ما عندك فين تلف، الناس مضيافين، اي واحد سولتيه غادي يوريك. وهاد الميزة كاين في المغاربة كاملين الحمد لله. ولكن الا جيتي لوزان ضروري غادي تدوز من حي الجموعه. هاد الحي هذا اللي حي تاريخي، حي عريق، اللي معروف بالصناعة التقليدية ديالو، ولا بد غادي تلقى الاخ محمد الزعار اللي عنده هاد المحل هذا كيقوم به بالمنتوجات محليه وزانيه، وخصوصا والتخصص ديال محمد الزعار هو التسبيح الوزاني. وبطبيعة الحال ملي غادي تطلعوا في الجموعه غادي تدوزوا من السويقه اللي معروفة في المغرب كامل ديال وزان بالجلابه الوزانيه الحرة، وهي سفيره وزان في العالم. وايضا كاين سوق الدلالة في وزان. تحية للناس ديال الرويضه، تحية للناس ديال قادير، تحية للناس القشريين، تحية للناس العدير، تحية للناس ديال تجزئه اكرام، تحية للناس ديال جنان علي، تحية للناس ولاد ريان، تحية للناس العناصر، تحية للناس ديال ديور العسكر، تحية لكل الناس ديال وزان، رجال وزان، نساء وزان، شباب وزان، تحية لكم كاملين. وايضا في هذه الرحلة هذه مشينا لواحد المقهى اللي رائع، مقهى زوين بزاف في حي بني مارين، وحنا في وزان كنقولوا مريمرين. هاد القهوة هذه اللي كتطل على مدينة وزان كلها في واحد المشهد اللي هو رائع ورائع بزاف. لحسن الضيافة، الماكلة زوينة، الانسان عنده ما يشوف. مرحبا بكم في مدينة وزان، ومرحبا بكل زوار مدينة وزان، ومرحبا بكل المغاربة، وتحية كبيرة لكل المغاربة، وتحية لأهل وزان، وتحية لأهل بوسرور، وتحية لأهل سيدي رضوان، مصمودة، أسجن، العنصر، الزومي، جميع نواحي مدينة وزان. وكان خلال هذا الفيديو هذا كنوجه الشكر للجميع اللي كيساهم في شي حاجة ديال السياحة المحلية. شكرا جزيلا، والى فيديو اخر ان شاء الله تعالى.